ولدي ولك عافوني، عافوني انتهوا كلش راحوا. ولدك؟ اي والله. شبيهم كفيلك ولدك؟ الحسين. ما يرضون؟ واحد صار له 3 اشهر من عافني، وواحد او لحد البارحة اخذ غراضه وراح، لان قال لك؟ يقول لي انت فقر، انت ما عندك، انا اروح يم امي ورجلها عندهم. يقول لك انت فقر. ايوه، حق هذا مصاب ابو عبد الله. لان ابوه واقع بضاقه ماليه. البارحة اخذ ملابسه، خابرنا وتكرم، اخذ نعاله والسيم كرته وراح. يعني يقول لي انت فقر، كل شيء ما تقدر توفر لي، زين انا اشتري عماله، يوم اطلع و10 قاعد، عندي ايجار، عندي سحب، عندي مريضه. زين امهم زين. وين ولدك؟ متزوجة. يعني انت عايف الزوج؟ عايفه، وهي متزوجة امورها خير من الله، اي. ولدك زين. عافوك قال له وانا أنت فقر. اي، وانا ربيته من عمره 4 سنوات ونص، زين لحد هسه ما عمره 17، كفيلك تريد الحسين. ولدك؟ شو ما اريد. تحبهم؟ انا ما عندي لا اخوان ولا اخوات، روح متعلق بيهم. ايه. روحي بيهم والزاره. وعافوك ولدك. ايوه، زين ارجف عليهم الليل كله ما انام، كفيلك الحسين، بس ما عندي كل شيء اوفر لهم. زين هو ابنك اللي على مود مادة يعوف ابوه بدال ما هو يعينك. ما في، يقول لي لا ما اعينك، انا اريد منك. انت هسه شو تريد؟ تريد ولدك؟ اريد ولدي. زين اذا هم ولدك ما يردون إيه، بس انا شلون الناس شنو يقول؟ انا متعلق بيهم، ما عندي احد غيرهم، لا عندهم لا انت عنده. ظروفك شنو؟ تعبان، اشتغل عماله، يوم عندي يوم ما عندي، كفيلك الحسين، والدين ماكل راس. هسه مطلوب تقريبا 3 3.5 العام كضت الباب، كفيلك الحسين. زين. ما عندي دوشك نايم علي، حتى من دون امه محمد لا شربه ولا هاي، كنتور مكسر ومخلي بيه غراضي. قاعد ايجار؟ ايجار والله. قد إيجارك؟ 150، ويوميا يقتل لي عقرب بالبيت، والمنطقة تشهد، كفيلك الحسين، مليت. انت هسه تريد ولدك؟ ايوه. ولدك شلون يجوك؟ ما يجي، يقول لي الا امورك تصير خير من الله يلا جيك. هيك. هذا ابنك؟ أيوه. ذولي مو ولد. أيوه. صراحة. ايوه. ذول مو ابناء. ويقول لي لحد ما اكبر انا اعرف شلون اخذ حقي منك. ياخذ ليش ياخذ حقك؟ اي. شنو؟ يقول لي انت ظلمتني، زين ظلمتك انا شنو هو؟ غير العوز اللي ظلمك. حتى قواطي لميت، كفيلك الحسين، ومصاب ابو قواطي؟ عبد الله، اي والله، وبزيونه، وانا كنت مندوب قبل اهل زيونه كلهم تعرفني، اسواق الاحبه، اسواق جمال، كلها تعرفني، قواطي قدامهم اجعصها واشيلها. مختنق محصوف. حسرة بقلبها كبرها. دموعك غورقت، عفوا عينك كلش. غورقت. كلش، كفيلك الحسين، لا عندهم براسه خير لا عندي براسه خير، ابوي حاير بناته يصرف عليهم كلها رواتب له والجهالة، اي عنده اثنين بنات من هاي مرته. وعايفين. اي والله، وانا من عمري 13 سنة هاي بالشارع، ما حد لي، لا عندي اخوان ولا عندي كل شيء. زين ادري يعني ابناء تعوفون ابوكم وبعده يعني هو يعني صعب هذا اب تعوف ابوك لان ما عنديه، ليش؟ هذا رباك وتعب عليك. زين انت شنو اللي محتاجه؟ شنو اللي ضاق اللي عندك؟ يوصل صوتك. اريد واحد يعيني حتى يجيني ابني، هو دق يوم تقول يقول لي خذ تك تك، زين انا منين اجيب له تك تك؟ ما عندي، يقول لي انت تك تك، يقول لي ما اشتغل عماله. زين إيه، هذا ابن هذا اللي يقول لك جيب لي تك تك يلا ارجع لك، هذا إيه، ابن؟ هاي، شو تسوي؟ ابن هذا؟ هم هم تعبوا، تصدق بل يعني الفقر. عز عليه هسه طلع كان بالتصوير وبالبرنامج، لكن الله اكبر. تعبت والله تعبت والحسين، حلقة قبل كم يوم قايل صار لي اسبوع يلا اشتغل، صار 3 اشهر قاعد، لحد قبل اسبوع كيف لك الحسين قلت ابي احكي ليتي والزهرة. لا يا الله. بعيد اوفر لهم كل شيء. انت مطلوب؟ اي والله، 3 ملايين بس تقريبا، لان بس صار عندي ظرف يعني امانه الله. راتب ما عندك؟ لا والله، مرة عايو على السابعة بعدنا، والعالم كاظت لي الباب كل ساعة كاظت لي الباب، كيف لك الحسين، اي والله كلش. زين وعندي مرة مريضه نحاير بين نهار كله والحسين زوجتي، انما انا ابنه، زين يعني انا تعبت حتى اقدر ارجع ولدي شوية امور تتحسن. والله لا ترجعهم. زين. احترامي لهم. وانا هم اريد معينة لي لان انا تعبت، انا هسه راد زين هم انا اراد عملية، انا قاصد رجلي بالكوسره، انا من ورا العمالة. يا.